السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مايسيغ، موقع السجارات الإلكترونية في المغرب. فمع المشاكل الجارية بالبلاد المتاجر ديالنا كلهم سادين، ولكن تنديروا التوصيل حتى المنزل. فتيمكن لك تختار المنتوجات اللي بغيتي في السيت الكترونيك ديالنا وتوصلك حتى للدار ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش ديروا طلب من الموقع الالكتروني ديالنا. فالموقع الالكتروني هو www.mysigmaroc.com. هنا كتشوف جميع انواع المنتوجات اللي كاينه. فتيمكن لك تختار لي كيت سيجاريت الكترونيك، هما السيجارات الالكترونيه، باش تشوف الانواع اللي كاينه وتتشوف جميع الانواع مع الاثمنه ديالها. كتختار، حنا نختاروا التجربه هاد كول فاير ميني زينيت دي 22. فهذا شجره الكترونيه كامله. وكتشوف هنايا كتشوف المعلومات اللي بغيتي، وإلا بغيتي تختارها كدير اجوتي او باني. فكتكليكي على هذا وكيتزاد لهاد السله هنايا الالكترونيه. الا بغيتي الليكيد اللي تيخدم مع السيجاره الالكترونيه كتشوف لي ليكيد. اختاروا حنا جازي بوبا 60 مليلتر. فهادو ليكيد مصنوع في الولايات المتحده الامريكيه. وكتختار النيكوتين اللي بغيتي، 3 ملغ او 6 ملغ ديال النيكوتين. كدير نفس الشيء اجوتي او باني باش ديرها في السله الالكترونيه. ملي كتختار جميع المنتوجات اللي بغيتي كتمشي لهاد السله الالكترونيه وكدير فاليداسيون دو لا كوموند. فملي كتبريك على فاليداسيون دو لا كوموند كتشوف هنايا جميع المعلومات ديال المنتوجات اللي اختاريتي، وكتشوف الطريقه ديال التوصيل الى المنزل. فكاينه التوصيل المجاني، الا كانت لا كوموند فايته 300 درهم تيكون مجاني، الا ما كانتش فايته 300 درهم فتيكون ب 25 درهم التوصيل. والتوصيل ب 48 ساعه مع امانه وارامكس في المغرب كله، ولا في نفس النهار في الرباط سلا وتمارا، وان شاء الله قريبا غتكون حتى في كازا ومكناس توصيل في نفس النهار. هنا كتختار الطريقه اللي بغيتي تخلص بها. يمكن لك تخلص في التوصيل فاش كتجيك لا كوموند كتخلص السيد اللي تيجيبها لك، اولا يمكن لك تخلص بالبطاقه البنكيه هنايا في السيت. كتكليكي على جي لو اي جاكسبت لي كونديسيون جينيرال. فهادو يمكن لك تكليكي وتقراهم الا بغيتي. وهنا كتدخل جميع المعلومات باش نصيفطوا لك لا كوموند. فكتدخل الاسم العائلي والاسم ديالك. هنا كتدخل لادريس فين بغيتي نصيفطوا لك لا كوموند. فهنايا العنوان، المدينه ولو كود بوستال. هنا كتدخل لادريس ايميل ديالك. ندخلوا اي ادريس ايميل بغينا. فتمكن لي ندخل اي عنوان الكتروني، وكدير هنايا رقم التليفون ديالك، رقم الهاتف. وهنا كدير الاسم ديال الكونت اللي بغيتي تكوموندي به. نديرو وكدير لو مود باس ديالك باش تكونيكتا لو كونت ديالك ملي تبغي. وهنا كدير المعلومات الاضافيه، الا كاينه شي معلومه على التوصيل اللي بغيتي نقولوها للسيد اللي تيوصل لا كوموند يمكن لك تزيدها هنايا. ومن بعد كدير كوموندي. ملي كدير كوموندي تتعطيك هاد المعلومات اللي كومونديتي. هاهما هادو المنتوجات والادريس ديالك. وهنا كتقول لك ميرسي فوتر كوموند ا ايتي روسو. المعنى ديالها هو ان الطلب وصل لينا وغادي نصيفطوها قريبا ان شاء الله. وإلا بغيتي تشوف لا كوموند غادي يوصلك ايضا واحد الايميل، لادريس ايميل ديالك اللي تعطيك هاد المعلومات. وتيمكن لك تبرك على مون كونت وتشوف هنايا لي كوموند ديالك وتشوف جميع المعلومات. وملي تنصيفطوها الا دخلتي لا كوموند غادي تكون ماشي اونكور، غتكون تيرميني باش تعرفها تصيفطات. وغادي يكون حتى الرقم الا بغيتي تكليكي على الرقم باش تشوف لا كوموند ديالك فين وصلت مع امانه ولا ارامكس باش تتبع لا كوموند. وشيء اخر هو كاينين لي بوين دو فيديليتي، وهما نقط اللي كتربح ملي كتكوموندي ان ليكيد. كاينين غير مع لي ليكيد ما كاينش مع الماتيريال. دونك الا شفتي جازي بوبا اللي كوموندينا كاين 10% ديال الثمن ديالو كتربحو بلي بوين. دونك هذا فيه 13 بوين فيديليتي. فملي لا كوموند غتصيفط وغتكون تيرميني غتجي هاد لي بوين دو فيديليتي وغتشوف النقط اللي عندك. دونك فهاد لا كوموند اللي درنا كاين 13 نقطه،
والمره الجايه ان شاء الله يمكن لك تستعمل هذه النقاط باش تنقص من الثمن ديال المنتوجات، فكل نقطه عندها تتنقص لك 1 درهم من لا كوموند. شكرا.